مسجد الغمامة، ويسمى أيضا مسجد المصلى، ذلك بأن النبي عليه الصلاة والسلام كان يصلي العيدين في موضعه. مسجد سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه. عين الزرقاء عين مأثورة يرتوي منها أهل المدينة المنورة. مسجد قباء أول بناء أقيم في الإسلام ليكون مسجدا، بناه الرسول عليه الصلاة والسلام عند دخوله المدينة، وهو المسجد المقصود بقوله تعالى: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين. مبرك الناقة بمسجد قباء المكان الذي بركت فيه ناقة الرسول عليه الصلاة والسلام عند آخر مرحلة من مراحل الهجرة إلى المدينة المنورة. محراب مسجد قباء، ويوجد في نهاية جداره محراب آخر يقال له طاقة الكهف. شارع بالمدينة المنورة يؤدي إلى الحرم الشريف. سوق بالمدينة المنورة قبل قدوم الحجاج. سوق بعد قدوم الحجاج. باب السلام أحد أبواب الحرم النبوي الشريف. القبة الخضراء الشريفة التي تظل تحتها قبر الرسول عليه الصلاة والسلام ومعه صاحباه أبو بكر الصديق وعمر الفاروق. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد عبده ورسوله. قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى اختاف لجهاده. جزاك الله عن المسلمين خير جزاء، صلى الله عليه وسلم ما دامت الأرض والسماء.